هاي طبق الجواكامولي تبعنا صار جاهز. نزينه بشيء بسيط. wow سخنة، بس صراحة ماني مصدق امتى دوقها للأكل من الريحة الطيبة صراحة. حنصف، خلي بالنا بس سخنة كتير كتير. روعة شكلها، روعة روعة، وريحتها خطيرة خطيرة. حنزينها، أوف سخنة نور. حنزينها زينة بسيطة هيك، حناخذ آخر لمسة شوية mix من الخضار تبعنا. وهيك تقريبا صارت جاهزة عنا أكلة الجواكامولي مع التورتيلا. وإن شاء الله صحتين على قلبكم.